السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على رسول الله، ومرحبا بكم كامل في أسرة حرة الحرير. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وعافية يا رب. وصفة اليوم راح تكون خبز أو بريوش كما تحبوا سميوه، بعجينة هشة وقطنية وخفيفة ريشة وحشو اقتصادي غير بالخضر وشوي دجاج. والحشو لكم الاختيار فيه، يجي بنين بالرغم من بساطة مكوناته، وصحي غير بالخضر هذا مكان، وبريزونطابل شكله تحفة تحفة. راح يحمر لك وجهك كي تقدميه للضيوف أو للعائلة أو في اللمات والعرضات في رمضان. يعني وصفة لكل مناسبة، وين ما حطيتيه ووقت ما قدمتيه راح ينال الإعجاب. كملوا معايا الفيديو للأخير باش تعرفوا المقادير وطريقة التحضير وكل التفاصيل. نبداو بسم الله. راح نبداو بالعجينه، نسبقوا فيها هي الاولى باش نحطوها تخمر. عندي كاس غربو حليب، الحليب لازم يكون دافي. ملعقه كبيره خميره، ملعقه كبيره ما نكثروش سكر. نديروا البيضه، الزيت راح نديروا 3 أو 4 ملاعق. نخلط الكل جيدا. بسم الله. كي تذوب هذيك الخميره راح نزيد كميه الملح بركه، كميه حسب الذوق، وراح نبدا نزيد في الفارينه. بسم الله. وكما العاده الفارينه نلوحوها بالتدريج حتى نتحصلوا على عجينه متماسكه وطريه في نفس الوقت. المهم ما تبقاش تتلاصق، تعود متماسكه. من بعد باش كي نشكلوها ما تعبناش. هذه العجينه اللي نتحصلوا عليها، يعني طريه ومتماسكه في نفس الوقت. راح نزيد كميه من الزيت. من بعد نغطيها ونخليها تخمر، وما بين ما خمرت نروح نديرو حنا الحشو. نحط قليل من الزيت في المقلاة وراح نحضروا الحشو. هنا عندي نصف بصلة مقطعة وزوز ولا 3 فصوص ثوم. راح نزيد عليهم شوية ملح. الملح نديروه بركة باش يطيب لنا البصل. غير يبدا البصل يذبل شويه راح نزيد عليه كميه من الجزر المبشور وكميه من الفلفل الحلو. كميه ديروا كيما تحبوا. نخليهم حتى هما يتقلاو حتى يطيبوا معهم شويه. بعد ما يذبلوا شوي راح نزيد كميه من الكرجات المكرفجه والقليل من صدر الدجاج. تقدروا تعوضوا صدر الدجاج بأي لحوم عندكم. وراح نتبل. راح ندير شويه راس الحانوت، شويه سبيسيال بولي. هنا عندي رمد مرحي، يعني الرمد يمد مذاق رائع في الماكله. وعندي لحمه شويه سبيسيال مرق ابيض. هذا تقدروا تستغنوا عليه، لكن حتى هو يمد يعني جو هايل. وزيدوا الفلفل الاسود، هاني ما زدتوش لكن من بعد زدته. بعد ما نلوح الكرجات نخلطهم ونخلي الخليط يطيب مليح، الخضر طيب مليح. ولازم ينشف الخليط من الماء لأن الكرجات راح تطلق الماء. نخليوها تطلق الماء تاعها وتطيب فيه
وتعاود تنشف. وقبل ما نطفيو بحوالي 10 دقائق ولا 7 دقائق نلوح كمية من المعدنوس عفوا، نلوحها ونخليها تتنكه شوي، نخلط ومن بعد نطفي عليها ونخلي الخليط يبرد. بعد ما خمرت العجينة، يعني راهي خمرت جيدا، راح ننزل لها هذاك الخمور من بعد نفتحها بهذا الشكل، نديرها على شكل بودا ونقطعها قطع. من بعد نكور كل القطع ونحطهم في صينية باش نبدأ نحشي كل قطعة وحدها. وهنا حبيت نوضح واحد النقطة فقط يعني مهمة، الكرات اللي درتهم 5 ولا 6 الأولين درتهم أكبر من الآخرين. كي نكونوا نشكلوا في الوردة راح نفهمكم علاش، باش من بعد تعرفوا تخيروا اسكو ديروهم كامل قد قد ولا ديروا اخرين صغار واخرين كبار. من بعد واش راح ندير، نغطي الكرات هذوك ونبدا نجبد بالوحده باش نحشي فيها. انا في الحقيقه راني بديت في الاولى بسطتها ومن بعد حطيت فيها الحشو وغلقت على شكل نصف دائره، والجوانب غلقتهم بالفرشطه ولا بالشوكه، يعني بهذا الشكل كما راكم تشوفوا فيهم، على شكل سفلي عادي كما نعرفوه يعني. هذا هو شكلهم، وهذا عبارة على ليبيتال. ماذا بكم هذا الجهة اللي راني نمس فيها تكون شوية خشينة باش من بعد يبان شكل تاعها مليح. هذو الصغار والاخرين الكبار. اما الكرية الاخيرة فتحتها ما بقاليش الحشو، كملتها بالفخوماج وخليتها دائرة باش تكون هي قلب الوردة. من بعد جبت المول اللي راح نطيب فيه، دهنته بشوية زيت ونبدأ نستف فيهم بالقطعة. نبدأ من الجوانب وكل ما نحط قطعة اللي من وراها نحطها في النصف، وهكذا توغ يعني على الدائرة تاع الجوانب حتى نكمل الصف الأول ونروحوا للصف الثاني. الصف الثاني نبداو من تقاطع تاع 2 قطع يعني اللي في الصف الأول، وهكذا يعني الفيديو راهو يعبر على روحه حتى تتشكل عندنا وردة. وشفتوا كي قلت لكم ديروا حبات صغار وحبات كبار، درك نفهمكم عليه. اولا حبات الكبار ديروهم على جوانب المول، يعني هما الاولين في الصف الاول، والصغار ديروهم في الصف الثاني، يعني هكذا من الداخل هكذا يجوكم لي بيطال هذوك ولا الاوراق تاع الورده يجيو على الجوانب اكبر من اللي في الوسط، وتمد يعني منظر مليح ومنظر تاع ورده. كيما انا مثلا الحجم الصغير والكبير تاع الكرات ما درتهمش بعد ياسر على بعضهم، على جال هذيك عطاتني الشكل اللي شفتوه في اول فيديو. والشكل يختلف ايضا حسب الصينيه اذا كانت عاليه ولا اقل في العلو. والمساحه اللي بقات في الوسط حطيت فيها الكريه اللي تفهمنا باش نديروها قلب الورده. من بعد نغطيها ونخليها تزيد تخمر حوالي 20 دقيقة، وهذه المرحلة هذه ضرورية لازم تخليوها تخمر. في الأخير دهنت لها كامل سطح بصفر البيض. صفر البيض زدت له شوية تحليب باش يعطينا لون مليح من الفوق، وزينت بشوية سينوج وجنجلان. مباشرة دخلتها للفرن على 200 درجة نطيبوها من التحت، من بعد نحمروها من الفوق، ومن الفوق نعسوها مليح لأنها راح تحمر ليه باه ما يهرب لكمش اللون اللي حابينه ولا تتحرق. وهذا بعد ما خرجتها من الفرن طابت مليح، تحمرت من الفوق، خليتها شوية بردت، من بعد ديموليتها وقطعتها قدمتها، يعني جات هايلة سواء في الشكل ولا في الذوق، والحشو تقدروا تموديفيو فيه كما تحبوا. كان هذا فيديو اليوم ووصفة اليوم، نتمنى تنال إعجابكم وتجربوها وتعطونا آراءكم وتتحفونا بتعليقاتكم وليجام تاعكم. نقولكم بصحتكم بالصحة والهنا إن شاء الله، شاهدكم في الجنة. تهلاو في رواحكم وإلى الملتقى بإذن الله، والسلام.